طبعا لازم اخلص مكياج بسرعة لان اليوم حفلة ولازم اروح للملهى. اوه، وقعت الفرشة مخبوصة، ما عندي وقت، لازم اروح للملهى. طبعا زياد القواد خابر علي، قال لي اليوم زباين كومة بالملهى ولازم تجين بسرعة. خل ادق على زياد القواد اشوفه، هو هذا بعد اشهر قواد هنا. الو، هلو زياد. هلا حبيبي، اني جاهزة بس مسافة الطريق. اني هسه جهزت على السريع، تمكيجت كملت وراح اجي. ها، اكو زباين؟ تمام حبيبي. ها بابا حبيبي، خلي هسه يقعدون، خلي يبدي الملهى يبدي يشتعل حتى اجي. تمام، خل تحلى الحفلة بالاخير افوت. هدي يلا حبيبي. اكيد. ها زياد، أنا اللي أريده من عندك لا تفر بي على الطاولات، أنا بكيفي أي طاولة، لا تقول لي قعدي يم ذولا ويم ذولا. تمام حبيبي، أني أشوف من هو يمها ما أقعد يمه. أي طبعا حبيبي، كله VIP. أكيد بنت النوري إذا مو VIP.